C'est-à-dire, ils disent qu'ils m'ont cherché, qu'ils m'ont l'étranger, des ballons et tout ça. Ça, on revient toujours sur le même truc. Mais c'est du n'importe quoi. Sotra mliha, fahmtni kifash, ou l'aïn ou haq. انا شي كونتر هاد لافسا كامل بكري خير من دوكا شغلة والناس ما تقدرش دير هذاك الشيء كامل كيما بكري كان كلش رخيص كلش مستور في ستار كلش وي شوف كل واحد الشخصيه نتاعو سي ضعف الشخصيه vous avez compris انا ما عنديش ناش كيما عندي فهمتني مش نحب نحلم نحن نوصل حاجة ميو كو درتها نوتر كرونيكوز ولا وحدة انترنت ولا وحدة تاع فيسبوك ولا وحدة تاع الانستغرام ولا حاجة باسكو سون توس سبونسوريزي ايه دوكا سا ديبون بزمان كان وقتو دوكا وقتو بيان سور مي يا دي جون اكزاجيريو بزاف شغل بزاف زادوا فيها هاد لي ديرنيي تون سافي دير اون ايساي نقعدوا شوية في التقاليد ديالنا